انا معناها نحب الخير للناس اللي دايرين بي اكثر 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 مني نحب الخير لروحي. نلوم معناها روحي، ما نلومهمش هما، نلوم معناها روحي. وذاك هو اش عملت. واحد في عوض يلوم العباد يلوم روحه هو من الاول اللي اعطاهم الفرصه وكا. لكن انت الدنيا ما علمتكش كيفاش تتعامل مع الناس، انت من المفروض تعرف. الدنيا علمتني، اما معناها ما ردتنيش خايب كيما برشا ناس، ما نجمتش. فهمت؟ هيك اللي ساعات واحد يرجع ليه اصله به ويتليع منه، معناها به واحد من خايب مع روحه، اما باهي باهي مع الناس الحمد لله. انا معناها نحب الخير للناس اللي دايرين بي اكثر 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 مني نحب الخير لروحي. نلوم معناها روحي، ما نلومهمش هما، نلوم معناها روحي. وذاك هو اش عملت. واحد في عوض يلوم العباد يلوم روحه هو من الاول اللي اعطاهم الفرصه وكا. لكن انت الدنيا ما علمتكش كيفاش تتعامل مع الناس، انت من المفروض تعرف. الدنيا علمتني، اما معناها ما ردتنيش خايب كيما برشا ناس، ما نجمتش. فهمت؟ هيك اللي ساعات واحد يرجع ليه اصله به ويتليع منه، معناها به واحد من خايب مع روحه، اما باهي باهي مع الناس الحمد لله.